السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسنا النهاردة هيكون برضو عن نفس الموضوع اللي اتكلمنا فيه قبل كده، عن صيانة الكيسة. طبعا الكيسة اللي معانا اتش بي زي ما اتكلمنا قبل كده ودي متوفرة وموجودة عند معظم الناس عندنا. هنفتح الغطا بتاعنا زي ما كلنا عارفين. مشكلة بتواجه الكل، يبقى الكمبيوتر شغال بس تقيل ودرجة حرارته مرتفعة جدا جدا جدا، وشوية يهنج وبعد كده يراستر ويعمل حاجات غريبة جدا. فحل ده ايه؟ احنا بنفصل الكهرباء وبنبص جوه نشوف التراب عامل ايه. الكيسة التبريد بتاعها تمام، ما فيهاش تراب كتير، فيها شوية عنكبوت من هنا وشوية تراب من هنا. تمام. طب الحرارة دي مصدرها بيكون ايه؟ بيكون من البروسيسور. الحرارة اللي بتطلع من الكيسة بيكون مكانها من البروسيسور، او من البروسيسور اللي هو المدمج في المذر بورد، وده في الغالب ما بيسخنش قوي يعني. فاحنا هنتكلم النهارده ازاي ننظف البروسيسور من التراب اللي فيه. مفك بجنيه ونص من عند الراجل اللي على اول الشارع، بنفك بيه. بنفك بالمفك المفك مش راضي يفك. اه، يبقى ايه المشكلة اللي عندنا في المفك؟ السن غير ده، ده غير ده. شوفوا، سبحان الله. بقى احنا كده محتاجين مفك عادة اللي هو شبه الناقص ده. فهنوقف بالفيديو دلوقتي على ما ندور على المفك اللي هو شبه. فربنا كرمنا ده خلاص ملوش لازمة. ربنا كرمنا ولقينا واحدة كده ممكن تشتغل معانا يعني. بصوا يا جماعة، يعني ما تكلفوش نفسكم، أي حاجة شغالة يعني. بنفك. طبعا في سوستة هنا كلكم شايفينها، تبقى عاملة بريشر أو ضغط على البروسيسور. بنفك. هي بتبقى جامدة شوية في الفك يعني، بس بتتفك. حاجات الاستعمال الخارج دي أنضف من المصري بكتير. ده كده اتفك طالما مش راضي يطلع كده يعني. أي عيل صغير يعمل الكلام ده يعني، عادي يعني. أهم حاجة إن احنا نعرف المشكلة فين ونعالجها. التلات مواسير اللي انتوا شايفينهم دول مواسير نحاس، بيجيبوا فلوس عشان التبريد الفريون. ماشي. طبعا الغطا ده مرضاش يتفك معانا فمش هنكسروه، احنا هنسيبوه على ما هو، هنربط تاني. وممكن ببلاور ولا اي حاجة اللي هو مكنسة كهرباء نحطها هنا كده هتنفض معانا ان شاء الله. ونشوف فترة الحرارة زي ما هي، نرمي الكيسة ونجيب واحدة تانية. بنضغط ضغطة كده ونربط. ايوه كده، ده جاب اخره.
طبعا يا جماعة ممكن حد يسأل في الفيديو يكون ذكي شوية ويقول الكيزة دي ما اشتغلتش ليه؟ عشان هي بايظة. يعني مش معقول يعني كيزة تبقى سليمة ونقعد نعمل فيها الدروس بتاعتنا. يلا نشوفكم في الفيديو القادم. سلام.